السلام عليكم. اليوم غادي نطيبوا غلاله ان شاء الله، حيت الوقت ديالها دابا، ولو هاد العام شوية جات الشتا قليله. هذه من واحد الباديه جابوها لي شي ناس، غادي نطيبها ان شاء الله بالعشوب ديالها. ها هما عندي هنا الزعتر، فليو، هذه مانتا، النعناع، وهذه العشوب ديالها كيتباعوا عند العطار، كتقول له عطيني العطريه د غلاله والحار والملح. عندنا مغسوله 3 ايام وهي في النخاله ساليه. بسم الله. عندنا الماء كيغلي من قبل، عندنا الماء سخون هنايا. اولا كنخليو الماء كيغلي. بسم الله، اللهم صل وسلم على رسول الله. بسم الله، بسم الله، اللهم صل وسلم. بسم الله، بسم الله. بعد ما كنسيبوها كنجيبو الموس. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله، واشهد ان محمدا رسول الله. بالموس بحال شي دجاجه اولا كتذبحها، ضروري تعمل لها الموس. كنعملوا لها العطريه ديالها. عندنا هنا فليو والزعتر والنعناع. بسم الله. عندنا هنا العطريه ديالها اللي كتباع، كنقويوش بزاف، شوية باش ما تجيش مرة. عندنا السودانية مدقوقه على اليد وملاح، صافي. وغادي نردوها حتى هذا هو القوام ديالها. ملي قربت شوية طيب، ملي بدات كتغلي غنسيبو لها قشور ديال التشين. دابا ملي قربت تغلي غنسيبو لها قشور ديال التشين، قشور ديال الليمون. دابا هي طابت، نطفينا عليها النار. بسم الله. طاب زلايف. هادو العشوب ديالها ضروري كيبقاو طوالين. هاي بالصحة والراحة. بسم الله.